الخوت، اليوم ان شاء الله غنحضر معكم مسيمنات كيجيو رائعين جدا بالحشوه بسيطة وكيجيو لذاذ وكيجيو فنين ومقرمشين. اش غادا نقول لكم، الحشوه بسيطة جدا. شوف كيف كيجيو تبارك الله مورقين، ما نقولش لكم راه باقيين سخان، داكشي علاش. كيف قلت لكم حشوه بسيطة جدا وفي نفس الوقت نحضروهم في سيدنا رمضان، علاش لا. يعني الانسان يدير شي حاجة اللي نحاولوا نخرجوا شي حاجة من البساطة، دائما مع البساطة البنات. السلام عليكم، لاباس عليكم، كي دايرين؟ هانيين، كلشي مزيان؟ خوت الاخوات، اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم داك المسيمنات بالبصله الخضاريه. راه ما نقولش لكم كيفاش كيجيو. هانتوما انا غنمشي نحيد لها دابا هاد الوريقات ونقيها ونغسلها ونتلاقاو ان شاء الله. كيف شفتوا معايا نقيتها غسلتها مزيان، راه كيكون فيها الرملة. دابا غادا نقطعها. وحنا في دابا تبارك الله البصله الخضاريه موجودة، علاش لا، وفي نفس الوقت راه صحية. دائما مع البساطة البنات، دائما مع البساطة. انا راني كنزرب هنايا، بنتي صايمه وباغا نوجد ليها الفطور قبل ما تبدا المغرب، هذاك الشيء علاش كتشوفوني كنزرب هنايا تبارك الله. من بعد ما قطعت هاد البصيله هادي غادا ندير عليها زويته غادا تشحر، نشعل عليها ونخليها تشحر. هنا البنات عندي الدقيق الابيض، ودرت الطحين ديال الزرع بالنخاله ديالو باش كيعطينا كيجيو المسيمنات زوينين، كيجيو لذاذ، ما كيجيوش غير داك الدقيق الابيض بحال ما هكاك بوحدو. انا درت كيبقى على حسب الخليط من طبيعة الحال، كيبقى على عفوا على حسب الخليط، كيبقى على حسب زعما المقادير اللي بغيتو نتوما. هنا درت مليحة، شوية ديال الخميره ديال الخبز باش ما تغلبكمش البنات، والماء بارد، ما درش الماء سخون، لان الماء سخون وتكثروا الخميره غيخمروا لكم بسرعة وما غيجيوش زوينين، كتخسر سميتو العجينة. حيت انا باقي عندي الحشوه فوق البوطه، داكشي علاش غادا ندير الماء بارد باش ما يخمروش، لان الحشوه خصها تبرد. هنا غادا نعجن العجينة عادية وغادا ندلكهم. هنا من بعد ما تشحرت ليا البصيله غندير شوية ديال الملحة، وغادا ندير داك ورقة ديال سيدنا موسى، ضامه ديال الصلصه ديال الفلفله حلوة سبق ليا حضرتها معاكم. وغادا ندير هنايا واحد 2 معالق كبار ديال الشحمه ديال الكلوه اللي انا حكاها ودايرها في المجمد، 2 معالق كبار شحال ما بغيتيو. كتعطي لهاد المسيمنات كتعطيهم واحد اللذة زوينة بزاف. صافي وردهم يتشحروا عاوتاني. غادا نخليهم يتشحروا. زدت هنايا البنات شوية ديال القزبر والمعدنوس، صافي وغادا نخليها تشحر واحد شوية وغادا نطفي عليها قزبر ومعدنوس. هنايا درتهم في الميكا وغادا نخليهم يطلقوا، لان كيف قلت لكم انا مزروبه بهم، درتهم في الميكا باش يطلقوا دغيا. هنا من بعد ما طلقوا غادا نشكلهم كويرات عاديين بحال المسمن عادي. هنا درت الحشوه تبرد في الطبسيل، حيدتها من المقله لان المقله كتبقى تشد السخونيه، حضرتها هنايا في الطبسيل باش تبرد باش نسربي دغيا، لان بنتي صايمه المغرب مبقى ليها والو، وانا باقا ما وجدت ليها، هي كيعجبوها هاد المسيمنات. هذاك الشيء علاش راه كتشوفوني كنزرب. ما هنا غنبدا نطلق البنات العجينة ديالي. هنا درت الزيت ودرت فيه معلقه ديال التحميره. باش كيعطيونا لداك المسيمنات، كيجيونا هكاك محمرين شي شوية، كيجيو زوينين. اللوين ديالهم كيجيو زوين، ماش كيجيوش هكاك بيضين. هنايا نبدا نطلق، حطيت لاطه ديالي اللي غندير في الفران. طريقه بسيطة جدا سهلة، ولكن كيجيو لذاذ صراحة، كيجيو زوينين. دابا البصله الخضر هي موجودة وصحية، لما لا ما نديروش بها مسمنات بحال ما هكا. وانا تعمدت ما ندير فيهم حتى شي حاجة، لا كفته لا حتى شي حاجة، هكا كيجيو زوينين. كنديروا مع كويس ديال اتاي هكا في الفطور ان شاء الله في سيدنا رمضان. يعني ماشي بالضرورة نديرو سميتو هكا دائما، نديرو داكشي كثير وكنتكلفو وكنبقاو نخمو اللي لقينا نخدمو به. الحمد لله كلشي موجود، اللهم لك الحمد. كل نهير ورزقو، ما نبقاوش نكلفو على راسنا. خصنا هادي غلات، هادي خصنا، هادي حتى هكا راه جاو غزلان والله العظيم، وجاو لذاذ وبالحشوه بسيطة. البصله كاينه، نديرو بخضيره، نديرو الحمد لله، اللهم لك الحمد. كل نهار وربي كينزل ليه الرزيق ديالو. انا راه كنت غادا نديرهم في الصباح، ومنين ساليت ديت ولدي للمدرسة، جبتو صافي، قلت غادي نرتاح شي شوية ونوض نصايبهم. ساعة داك الوقيت اللي ارتاحيت فيه الصراحة، الساعة نسيت بان راه هي كتودن، غادا تودن مع 6، ما تودن مع 7، مع الساعة تبدلات بحال دايرة في بالي انا حتى 7:20 عاد غادا تودن، يعني راه باقي ليا الوقت شوية. كنشوف 5، وملي سولت الساعة غتودن مع 6:20، يعني بديت كنطير. داكشي علاش كتشوفوني راني كنزرب. صافي وغنستمر بحال ما هكايا، غادي نكمل هاد المسمنات. هذا الفران راني شعلته وجهدت عليه باش صافي غير نديرهم في الفران يطيبوا. ومن الاحسن ملي نبغيو نديروهم في الفران يكون الفران سخون. كيف يمكن لكم ديروهم في المقله، يعني تقرصوهم شي شوية، تخليهم يطلقوا شي شوية. انا كنديرهم هاد اللعيبة هادي باش ما هكا كنقلبهم، باش ما كتخرجش الحشوه من المسمن. كندير لها هكا وهكا، كنقلب ليها داك الجهة، كنديرها على من التحت باش حتى ملي كيدخلوا الفران. هنا البنات ها هما طابو، هبطتهم لتحت كيتحمروا. راه ما نقولش لكم كيجيو غزلان، كيجيو لذاذ، كيجيو مقرمشين صراحة الله. والطريقة بسيطة جدا. فكنتمنى الفكرة ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، تشجعوني وتشجعوا قناتي فضلا وليس امرا. كنتمنى لكم عواشر مبروكه، تدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة والهنا ان شاء الله، وعلى الشعب المغربي بالرزق ولوليداتنا الهداية ان شاء الله والنجاح يا ربي. فكيف كتشوفوا معايا الطريقة بسيطة جدا، وكنتمنى يا ربي ينالوا الاعجاب ديالكم. وما تنساوناش من البصيمه، الله يجازيكم بالخير، الله يجعلها لكم في الميزان الحسنات. شكرا لكم اخواتي.